مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، لاسمع ارتقى فأتي بالتقى، وغدا وجهه نيوعا مشرقا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. هن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام